السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. سمحوا لي بزاف البنات على تاخير هذا الموديل باش نلوحو لكم. شكرا لكم بزاف بعدا على التعاليق ديالكم، على يعني التعاليق ديالكم كلها جات على اساس الموديل زوين، وشكرتوا يعني طلبتوني بانني نحط لكم الفصاله ديالو. ولكن البنات كانوا جاوني جوج تعاليق لانهم يعني التعليق اللي جاوني بانهم قالوا لي بان ماشي بحال الموديل، ما قريبش الموديل. فانا ملي جيت نشوف فكرت مزيان، قلت لا، كاينه شي حاجه ناقصه، يعني الموديل خاصو شي حاجه ناقصه في الموديل، ما جاش تقريبا بحالو. صافي البنات، يعني حاولت بغيت نتاكد من الفصاله المزيانه اللي غنوصل لكم، ماشي غير نجي صافي غير هذاك عجبكم انا واخا انا شاكه فيه صافي نوريكم فصالته صافي. خاصني نتاكد من الموديل مزيان وتكون كاع المشاكل اللي فيه نعرفها باش نوريها لكم. المهم البنات، هنا في هذا الفيديو غادي نوريكم غير بعض الموديلات اللي خدمت نشاركهم معكم، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نلوح لكم الفصاله ديال هاد الكانطوره. هانتوما البنات دابا الموديل تقال، هانتوما يعني الكروش لتحت، شفتوا البنات؟ هانتوما راه على الكاميرا البنات ما كتبينش، شفتوا البنات؟ وجا ايفازي من هنا وفيه الكلوش البنات، يعني بهذاك الموديل الاول اللي وريتكم وقلت لكم عطاوني رايكم. فانني كنت شاكه في الموديل بانه ماشي هو هذاك، واخا انني خدمته شاكه فيه كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. المهم البنات، يعني كلكم شكرا لكم بزاف انكم عجبكم حتى الموديل اللي درت عجبكم، ولكن يعني بهذاك الموديل بهذاك التعاليق اللي قالوا لي لا ماشي بحالو، خلوني نفكر مزيان نقول فين كاين الديفو، كاين شي ديفو فين كاين. المهم البنات، هانتوما دابا هذا المهم في الفصاله غادي نقول لكم اشنو الديفوات اللي درت. غادي ندوز نوريكم موديل اخر. شوفوا هاد الشكل البنات، البنات انا من عشاق هاد البيجامات البنات، انا كنحماق على هاد البيجامات. انا نوريكم علاش كيفاش كنحماق عليهم. هانتوما شوفوا من تحت، كتعجبني البيجامه تكون فيها يعني هذه البنات كنا كنقول لها مصريه، دابا البنات ولات هاد القطعه لتحت كنقولوا حتى الكساوي وداكشي تنديروها في حتى الكساوي. غير البنات هذا الفرق ما بينه وما بين البيجامه العاديه، كتكون هذيك كتلبس مقزبه. شتي البنات كتلبس مقزبه. انا البنات كتعجبني هذا الموديل، كيعجبني بالنسبه عمليه الشقه وداكشي، ما كتكونش طويله ومجلجله. المهم هانتوما اش درت فيها، لصقت فيها هذا البنات راه كيتباع صفحه بحال ما هكا، وكتقطعوها يعني انا شريت ب 10 دراهم المتر. هانتوما درتو هنايا ودورتو على هنا. البنات عرفوا بان الكاميرا ما كتوصلش لكم كلشي مزيان، فهو كيبان كيبري. هانتوما الموديل كيفاش شوف نقرب باش يبان لكم كيفاش مخدوم. هنا كاين لاستيك البنات، هذا مخدوم عاد ركب. المهم البنات درت لاستيك بحال ما هكا، عاد ركبت هاد لي زيستراس. ولكن هاد لي زيستراس البنات ماشي هما اللي كيركبوا بالبرا، هادو ديال البلاستيك كيركبوا عاد بالماكينه. شتو من انتم؟ المهم بيجامه الصراحه انا حمقتني هذه، بالاخص التويب ديالها والوينات حمقتني. المهم ندوز نوريكم موديل اخر. البنات شوفوا لي هذه كيفاش جات. هاد الموديل البنات انا شاركته معكم حتى هوايا، درت معكم في الصاله الخياطه ديالو بجوج ربع ديال الثوب، وقلت لكم بالنسبه للمراه اللي كانت غليظه تاخذ جوج اونص. انا البنات هذا ماشي ثوب عادي، ماشي ثوب ديال الخيط، هذا ثوب كيقولوا ليه حتى هو الكريب، ولكن ما عرفتش بالضبط شنو سميتو. المهم ماشي الكريب هذاك الغليظ اللي داير 800 المتر، هذا داير 600 ريال المتر. هانتوما شتي كيفاش جات، كتجي ايفازي من هنا وكتجي كلوش من التحت. يعني هذا الموديل ديال تيك توك وانا وريتكم كيفاش تفصلوه. غير البنات الاخطاء اللي نوريكم الاخطاء اللي جاوني فيه. هذا الكول بعدا درتو كول فيه بحال ما هكا، والموديل اللي وريتكم باش خدمته بالبي ديال الخيط شويه واقف، ودرت فيه القيطان. المهم البنات ملي تصبن هذاك الموديل، ملي صبنتها ديك القيطان تجمع، وكان ضروري خاصها الصلاح باش الا ما صلحتوهاش ما غاديش تلبس.
فانني ملي مشيت بالي بان كاين العيب. دابا هنا فكرت انني نقلب على شي حاجه اخرى، فلقيت هذا حتى هو، هذا كيتباع طالع. شتو البنات هذا كيتباع طالع وكيكون فيه خيط، هذا ساتان بيي ساتان وفيه الخيط. انا غادي نجيب لكم طريف منه باش تشوفوه. هانتوما البنات شوفوا كي كيتباع. المهم سكرينيوه الا بغيتو، سكرينيوه باش تقلبوا عليه الا لقيتوه في لوازم هو ساتان البنات. الساتان ما كيصبرش بزاف كيشنتف، ولكن ملي فكرت بانه غيبان فيه غير شويه، يعني باين غير شويه منه، راه يقدر يصبر. ماشي بحال ملي كيكون باين بزاف في الموديلات الاخرين كيبان بزاف راه كيشنتف. اما هذا مخدوم بهذه الطريقه هذه. المهم اللي بغاتو هانتوما تسكرينيه. هذا البنات ما غاديش يتجمع ليا ملي غتصبن، ما غاديش يتجمع حيت اللي مدخلين فيه واحد الخيط ماشي قيطان. القيطان كيتجمع. شفتوه هانتوما كيفاش جات. الموديل كيجي زوين، كيجي كيحمق في اللبسه، يعني كيجي قدك من هنا مواتيك ومن هنا راه كلوش. هذا مخدوم بجوج وربع ديال الثوب مخدوم. اما بالنسبه لي انا وريتكم الطريقه، بالنسبه اللي غليظه، يعني اللي غليظه من هنا، فمن الاحسن تاخذ جوج ونص باش تحكم في الثوب مزيان. ندوز نوريكم شكل اخر. هذا شكل اخر البنات، يعني هذه انا صغيره عليا ما نقدرش نبعد حيت مزيره عليا من التحت. انا غادي نوريكم غير الصدر ديالها كيفاش جا. هانتوما هنا كنديروا قطعه ديال الثوب كنركبوها بشكل البي هكا بالكول في كول مربع وفي، وكندوزو عاوتاني هذا الخيط هنا. واخا في الكحل راه ما بينش، الكاميرا ما غاديش تبين، ولكن البنات راه كتبان مباشره، كتبان زوينه. هنا بابيون كاين هنا، هانتوما كاين البابيون هنا ركبت فيها الحجر، وبابيون هنا وبابيون هنا، وكنركب الحجر ديال المصلوح. هنا راه كيجي بحال ما هكا وكيجي في. بالنسبه للكميمات كيجيو بهذا الكم هذا كم جرس. لا ماشي كم جرس، هذا كم مروحه. هذا كم مروحه البنات. انا راه كيتلفوا ليا حيت ما كنخدمش هاد الكميمات، ما كنخدموش بزاف. المهم بحال ما هكا تا هما جاو. وهنايا بابيون بحال ما هكا تا هو، وكاينه هاد الحجر هذا اللي ركبته فيه. المهم هاد الموديل حتى هو. المهم انا وريتكم هاد الفيديوهات باش تاخذوا افكار بالنسبه اللي بغى الموديلات العيد واللي بغى يخدم عليهم. هذه حتى هو موديل اخر، يعني غير بلاستيك هنايا، بلاستيك هنا وبابيون. والحجر ديما كنخدم بالحجر ديال المصلوح. حجر البنات ديال المصلوح انا كنت كنخدم بيه حتى فوق الدونتيل، ولكن مني بحكم يعني التجربه وداكشي الدونتيل ملي كتلصقيه بالدونتيل ما كيتحيد، فهمتوا؟ كيتحيد كيتنصل ما كيبقاش. ولكن الا ركبتوه فوق الثوب فما كيتحيدش، كيبقى. اما فوق الدونتيل كيحيد. يعني هاد المعلومه للناس اللي ما عارفينهاش كيجيو شي وحده تقول لا ما ديريش ليا الحجر راه كيحيد، عرفوا كيفاش تعاملوا مع الناس. يعني يقول لها راه في الثوب راه ما كيحيدش، في الدونتيل فوق الدونتيل كيحيد. انا غير هاد المعلومه غير بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، اما اللي عارفين راه هنا تاهي درت هاد البانطه هادي ركبتها وفيها الفتيحه هنا في الجنب، هنا فيها الفتيحه وراكبه هاد البابيون، وتا هو فيها الحجر ديال المصلوح. هنا كيف ما شفتوا فيها الحجر تا هو ديال المصلوح. شوفوا هاد الشكل هذه نفس الموديل اللي وريتكم في الاول، غير انا هنا بغيت نوريكم الشكل يعني لون اخر كيفاش غيجي. انا خدمت بزاف الالوان، خدمت شي 4 الوان اخرين. المهم انا وريتكم هذا اللون وريتكم اللون الاول. كتجي من هنا ايفازي عاد كتجي مطلوقه من تحت، شتا كتجي مطلوقه. ونشوف هذا اللون حتى هو كيفاش جا. هذيك البنات اللي وريتكم ديك النهار ماشي في العبار ديالي، يعني اصلا ماشي بالمقاس ديالي. هذه دابا البنات هذه في عبار، يعني العبار ديالي بالكتاف وكلشي، هذه في العبار ديالي. يعني خديت المقاسات عليا باش فصلتها.
البنات الفيديو ديال اليوم سهله، نتمنى يكون خفيف ضريب على قلوبكم. اللي عجبو الفيديو ما تنسونيش من لايك والاشتراك في القناه الا مازال ما مشتركينش، وتعليق زوين. هنا نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. خليكم في امان الله.